السلام عليكم ومرحبا بكم متابعينا الكرام في هذا الخبر الجديد. نشرة إنذارية عاجلة من المديرية العامة للأرصاد الجوية، والآن إلى التفاصيل. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأنه من المرتقب تسجيل موجة حر ما بين 42 و 46 درجة ابتداء من يوم السبت إلى يوم الثلاثاء القادم بعدد من أقاليم المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى قذى برتقالي أنه سيتم تسجيل درجات حرارة تتراوح ما بين 42 و 46 درجة بعد غد السبت بكل من أسزاق والسمرة وخنفرة وبن ملال وخريبكة والفقيه بن صالح وسطات وقلعة سراغنا ورحمنا واليوسفية ومراكش وشيشة ووطاطا وترودانت وتونات وتازا ومولاي يعقوب وداخل أقاليم الصويرة وسيدي إفني وقلميم وأقادر إيدا وتانه. وأضافت المديرية في النشرة ذاتها أنه سيتم تسجيل درجات حرارة تتراوح ما بين 42 و 46 درجة من يوم الأحد إلى غاية يوم الثلاثاء القادمين بكل من أقاليم وزان وتونات ومكناس والحاجب وتازا ومولاي يعقوب وصفرو وفاس وسيدي سليمان وسيدي قاسم والخميسات وخريبكة وخنفرة وبن ملال والفقيه بن صالح وسيدي بن نور وبرشيد وسطات وبن سليمان واليوسفية وشيشاوة ومراكش ورحمنا وقلعة سراغنا وطاطا وترودانت وأسزق وسمارة وداخل أقاليم الصويرة وسيدي إفني وقلميم.